الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما هي حقيقة إخراج شعر الرسول صلى الله عليه وسلم من المصحف الشريف؟ انتشرت إشاعة في العوام بأن أحد الصالحين رأى في المنام أن علاج كورونا الفيروس هو شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم، يخرج من سورة كذا من آية كذا من المصحف الشريف، فيوضع في الماء ويشرب أو يجعله تميمة إلى غير ذلك من خزعبلات. وهذه إشاعة لا أساس لها من الصحة ولا أصل لها من الشريعة المحجلة البيضاء، بل هي إساءة إلى مكانة جناب الرسول صلى الله عليه وسلم، يجب الاحتراز منها. نسأل الله تعالى الهداية لمروج هذه الإشاعة.